كان في حد سالني لو هو جاي اوروبا، المانيا او اي دوله تانية، وعايز يشتري شريحه تليفون ينفع ولا لا، وخصوصا لو هو ما عندوش اقامه. ينفع. في شرايح كتيره جدا بتتباع للغرض ده، للناس اللي هي جايه تقعد فتره مؤقته في المانيا او يعني في اوروبا عامه. والشريحه دي بتبقى بري بايد، يعني مش هينفع تعمل عقد طبعا اكيد لانك مش مقيم في البلد، فمالكش عنوان ومالكش اي اثبات ان انت موجود هنا، ولكن بتشتري شريحه بري بايد، يعني بيبقى فيها مثلا عدد باقات معينه، عدد دقائق معينه، في مقابل مثلا 5 يورو 10 يورو على حسب كل شريحه وعلى حسب كل شركه. فبتستعملها في الفتره اللي انت موجود فيها، وبعد ما بتخلص فترتك هنا الاقامه بتاعتك عادي جدا بتشيلها من التليفون وبترجع شريحتك القديمه وخلاص على كده. ولكن الشريحه دي خلي بالك لازم لها تسجيل بيانات، ما ينفعش تاخدها وتشغلها على طول في التليفون. فغالبا هتحتاج الباسبور بتاعك لو انت هتشتريها من مكان ممكن يعمل لك حتى الاكتيفيشن وانت واقف هناك. يعني انا فاكره ان انا في اسبانيا اشتريت شريحه من هناك وعملوا لي الاكتيفيشن وانا جوه المحل، يعني طلعت بيها شغاله، عندي انترنت وعندي دقايق، كل حاجه كانت تمام. واستعملتها تقريبا حوالي اسبوعين ولا حاجه الفتره اللي كنت فيها، وبعد كده وانا ماشيه يعني رميتها وخلاص على كده الموضوع انتهى. يعني مالكش اي التزام بيها. يعني باسبور عشان تسجل بياناتك، وممكن العنوان ممكن يطلب منك العنوان على حسب بقى انت ممكن فين، لو في فندق او في هوستل او في اير بي ان بي هتحط العنوان بس كحاجه يعني اجراءات ولكن هم مش هيبعتوا لك على العنوان ولا اي حاجه خالص. فاكتبوا لي في الكومنتس لو كنتوا اشتريتوا شرايح تليفونات هنا في اوروبا وكانت اسعارها عامله ازاي، وايه افضل حاجه استعملتوها. وبس كده، تشاو.